الجلسة المسائية. احنا نقدر نتواصل بسبب درجة الحرارة المرتفعة في بغداد، ونعرف يعني متاعبك وظروفك، فنكرر تحياتنا لك في هذه الجلسة المسائية، واحنا سعداء جدا بحضورك. اعتقد الحديث لك، احنا موضوعنا حديث. شكرا. شكرا لكم. الحقيقة في لحظات مثل هذه قبل كل شيء تجيش المشاعر وتدمع العيون على أولا هذه الزيارة الخاطئة لمحبوبتي بغداد، بغداد الحب، بغداد دار العنقاء، عبق التاريخ، بغداد الرجال، بغداد المقاومة والحرية والتحرير، بغداد التجمع الشعبي العربي في فرع العراق، اللي لا يسعني إلا أن أقدم لهم كل الشكر والتقدير على ما بذلوه من جهد كبير لكي تتحقق هذه الزيارة الخاطفة لبغداد، واللي هي اقتصرت فقط على فرع التجمع. وأن شفت أخوتي لن أتحرك في أي مكان إلا مع هؤلاء الأخوة والأحب. استمعت إلى كلام الأخوين الأستاذ صبحي والأستاذ صالح، وتحدثنا كثيرا عن شجون مشكلات فرع العراق. فرع العراق فرع مميز، فرع رائد، الحقيقة كان من أوائل الفروع، أو إذا يعني درت أن أقول موضوعي أول فرع استقر بتشكيلته بنظامه بعمله، وهذا جهد للأخوين العزيزين الأستاذ صبحي رئيس الفرع، الأستاذ صالح مسؤول التنظيم في الهيئة القومية. فلهم مني كل الشكر، كل التقدير، كل الحب على هذه الجهود. وأعتقد في جلستنا الصباحية تحدثنا وأكدنا على جملة قضايا إن شاء الله تكون خلية عملي تحقيقها. استمعت أيضا إلى النشاط الكبير اللي تشتغلون إلى الآن. أستاذ صبحي نشاط مميز، أتمنى أن يتحقق، أن يعقد جلسة أو اجتماع تشاوري أو مؤتمر الأول للهيئة التأسيسية في كردستان العراق، المنطقة الجميلة الآمنة، حتى نعطي، إن تحقق هذا فسيعطي بعدا وطنيا وإنسانيا للتجمع. يعني أن تتحقق جلسة لتجمع شعبي عربي في منطقة كردية، فهذا يعطي بعد إنساني للتعامل الإنساني والرسالة الإنسانية اللي يحملها التجمع، والرسالة الإنسانية اللي تحملها أمتنا العربية لكل العالم، بما في ذلك شركاء الوطن أو في مقدمتهم شركاء. استمعت أيضا لشجون ومشكلات التنظيمية اللي طرحها الأخي العزيز الأستاذ صالح فيما يخص الهيئة القومية، وأشعر وأقر أن هناك ركود، بحاجة إلى أن نتحرك، بحاجة إلى أن نعمل شيء، بحاجة إلى أن نحقق شيء. المقترحات اللي تفضلت بها واردة وحقيقية ولا بد أن نعمل، وستكون قرار نشتغل عليها بدءا من اليوم. يعني من هذه جلستنا أصبحت قرار نشتغل عليها في مكتب المصادرات، توزيع اللجان، في متابعة حضرتك للقضايا التنظيمية بشكل تفصيلي لكل رؤساء الفروع بشكل تفصيلي. يعني حضرتك تفتح معاهم حوار وتتابعهم بشكل تفصيلي. تقديري لك على قبولك تحملك مسؤولية إدارة بيت العرب، هو عمل صحفي كبير ومهم. وأيضا مقترح الجريدة اليومية الناطقة بالتجمع، هذه ستحقق شيء كبير. أعتقد يعني على الأقل ستجعل مئات الناس يوميا يسمعون باسم التجمع، اللي هو هدفنا حقيقة، أن تكون الوحدة جرس حقيقي يقرع في كل أذان عربي، لأنها هذه الوحدة هي أساس الأمة. الأمة إما أن تنهض بالوحدة أو إلى الهاوية. هذه حقيقة أصبحت وجود يعني حاجة وجودية للأمة، ولكن لن تتحقق بسلطة تفرضها، لن تتحقق
بنظام يفرضها لا يحقق هذا الشعب إلا الجماهير، لذلك كان تجمعنا الشعب العربي. متى ما قرع الجرس في إذان المواطن العربي الفقير بأن هذه الوحدة هي ستغير حياتنا نحو الأفضل، أقول تحققت الوحدة ونحن سائرون في طريق الوحدة العربية. ما لمست اليوم يجعلني متفائل جدا أنه الخطوة قادمة كأنني أراها. هذه الخطوة كأني أراها. ما شفته من جهد في فرع العراق، حرص وعمل الأخ صبحي الأخوة الآخرين، أعضاء الهيئة التأسيسية للفرع، الأخوات الأخريات، شيء يسر يثلج القلب ويفرح بشكل كبير. ما شفته من توقد الذهن، من القدرة على الاستنتاج، على التحليل، على وضع الحلول للمشكلات عند الأخ مسؤول التنظيم في الأخ صالح في الجلسة الصباحية. أشعر أننا سننطلق من هذه اللحظة انطلاقة جديدة وانطلاقة قوية. شكرا لكم جميعا. أنا أشعر بفرح. ختاما أنقل لكم تحيات الأخوة التأسيسية، بدءا من الأخت ياسمين نائب الرئيس، الأخ عادل الأمين العام، الأخ نائب مساعد الأمين العام الأخ حسام، الأخ طلال، الأخوة الأخ أسامة الألفي، الأخ رئيس فرع موريتانيا، رئيس فرع تونس، رئيس فرع الأردن، الأخ المفكر خالد، الأخ نور الدين ثلاج من المغرب، الأخوة جميعا كلهم باسمه وعنوانه تحية. وأقول لكم أثلجتم صدور هؤلاء الأخوة. بارك الله بكم، حفظكم الله لأمتكم ولشعبكم، ونحن على الطريق سائرون. وتيقنوا من الوصول، تيقن من الوصول. إن تيقنا من الوصول سنصل 100%. شكرا لكم وبارك الله بكم، وأفرحكم الله دائما كما أفرحتموه. نشكرك جزيل الشكر، ونرسل يعني تجمع الشعب العربي في العراق، ومن خلالك يعني من خلال حضورك القيم ومن خلال ملاحظاتك السديدة والصائبة، احنا نرسل تحياتنا يعني باسم كل يعني المناضلين الموجودين على هذا الارض الطيبه التي تبقى الحاضن الحقيقي لكل توجهات العرب واوروبا، وهي جزء مهم في تاريخ الانسانيه وتاريخ القيم والحضاره. من خلالك نرسل تحياتنا وامنياتنا لكل رفاقنا اينما كانوا، سواء في مصر، في المغرب، في السودان، في عمان، في تونس، في كل حتى يعني الاجزاء العربيه الابطال اللي ما بيها حد الان ربما فرصه يكون بها تنظيم متوازن بالتجمع الشعب العربي، ايضا امنياتنا لهم بالتوفيق. وهذه فرصه يعني اكيده لن نتحاور ونتشاور، وانت ايضا عراق بلد الجميع، فكيف اذا كان هو بلدك الاصلي؟ فهذه تكون اجمل واسعد. يا رب ان شاء الله نوصل الى تحقيق ما نستطيع تحقيقه من خلال تضافر الجهود. وبالتاكيد الاخ العزيز اخويا يعني استاذ صالح هو شخصيه اعلاميه مطموحه، افكار ثاقبه وصائبه، ويهدف الى تغيير. يعني احنا امنياتنا كبيره يعني بالتعاون جميعا ان نحقق اخويا العزيز الاستاذ الفاضل طفرات تستحق الثناء والتقدير. فمع تقدير واحترام الكل وامنيات الكل ان نعمل انه العمل لا ينقطع طالما هناك ناس يحبون بلدانهم ويحبون قيمهم وانسانيتهم. سيستمر العمل وسوف يناظر الجميع حتى نرى مجتمعا عربيا موحدا ويزول كل طغاة الجلادين. لان هذا حتمي زوالهم طالما هناك ناس يفكرون بطريقه نكرر يعني حبنا لك وليس يعني ترحيب من هذا بلدك، حبنا وانتمائنا لهذه التربه الطيبه ان تنتج هكذا ناس قادرون على التغيير. تحياتي اترك يعني لاخوي العزيز الاستاذ هو شوشي من عنده. شكرا لك دكتور، يعني بديت من طلع حقيقه وهذا طلع فيه جلنا كثيرا من قوله الاخ صبحي. ما قدمناه هو جزء من مسؤولياتنا تجاه التجمع
جزء من مسؤولياتنا كأعضاء في هذا التجمع منذ بداية أو لحظات تأسيسه ولحد الآن. أما تحقق على فروع العراق حقيقة له البصمات الكبيرة للأستاذ صبحي البدري والأخوة الآخرين، الأخ تحسين، الأخ جاسم، الأخت ابتسام، الأخت ياسمين والآخرين يعني في فروع العراق من تنظيمات كلهم حسب مسؤولياته. ما تحقق هو أكيد بقيادة الأخوة أو بقيادة الأخ صبحي البدري من إنجازات سواء كان على المستوى التنظيمي أو على المستويات الأخرى في بناء التنظيمات المهنية الأخرى. لم نكن لنا ذاك الدور الكبير بفرع العراق سواء هو الإسناد للأخ صبحي البدري والآخرين من ناحية يعني من ناحية التنظيم ومن الناحية الإعلامية من أجل يعني تحقيق أهدافهم في بناء الفرع بشكل صحيح، وهذا أعتقد هو جزء من مسؤوليتنا كمسؤولين عن التنظيم على المستوى القومي. نأمل أن تتوسع مسؤولياتنا على مستوى الفروع الأخرى سواء كانت في تونس أو في المغرب أو في مصر أو في لبنان أو أي من الفروع الأخرى، على الخطوات التي تم طرحها أو على الآليات التي تم طرحها من أجل تحقيق طموحات كل الشعب العربي في بناء مفهوم الوحدة العربية إن شاء الله. إن شاء الله كل الأمور تتحقق في المرحلة القادمة وفق الخطة اللي تم وضعها من الناحية التنظيمية أو من الناحية الإعلامية والإدارية وحتى من الناحية المالية التي تم مناقشتها مع حضراتكم يعني بالخطة التي وضعت من أجل التحرك على النقاط الثلاثة التي اتفقنا عليها إن شاء الله. أشكركم وبارك الله عليكم، ولو تسمحوا لي الآن أستأذن فطريق عودتي كما تعلمون طويل. قبل أن تستأذن يعني أريد أن أؤكد إن شاء الله نلتقي في بلد عربي خلال أيام قادمة أينما يكون، وهذا أمنياتنا أن نشوف كل العرب في بغداد وكل التجربة في بغداد، وأمنياتنا من خلالك أن تصل هذه الرسالة نرى كل الفروع هي تجتمع في بغداد، أن بغداد بحاجة للوقوف والمساندة والتأييد، أن بغداد لا يمكن أن تترك لوحدها الغزاة القوميين كالإيراني والأمريكان والصهيوني. أمنياتي أنه يفهم العالم أنه بغداد في كل أمر صعبة وهي ذراعيها مفتوحة لاستقبال كل العرب، وهذا بلدهم ولا يمكن أن يكون غير ذلك. أمنياتنا لك والسلامة. أؤكد لكم بشكل قاطع شوق كل الأخوة قيادة وكوادر التجمع الشعبي العربي لزيارة بغداد والالتقاء جميعا في بغداد. شكرا إن شاء الله. أشكركم.